انت يا صف؟ خامس. عمره ما مبين، قصيرة. كلها تقول هيجي. ايه، اني سادس اخوها. انت سادس؟ ايه. يا عمري ما مبين عليك. عادي، تعودت. تعودت عليه. تراني مو قصدي اتنمر عليك، الشعر. عادي عادي، لا كلش عادي. fine يعني؟ لا، ماكو مشكلة. شاطر انت؟ شاطر الحمد لله. سادس صعب. ابن اختي سادس، يقرا من الصبح. والله حالي. ليش يتعب يوسفنا البطل؟ يعني يتعب ويدرس ويلخص ومجتهد، انت مجتهد؟ ان شاء الله، إيه، الحمد لله، ان شاء الله يجي معدل عالي ويروح اللي يريده. يا عمري، وانت هم الك بالمثل يا رب. هو احنا كل يوم نقرا من الصبح لليل، واجب ليل نهار ما تخلص. الحياة صعبه، وشنو ما تخلص؟ الدراسة. وين؟ احنا يعني العلوم مالتنا شوية متراكم، يراد له تركيز. عمري المتراكم، عمري عمري المتكلم. انت هيك على منو متكلم؟ اني منو بالبيت هيك متحدث من يسولف؟ ما حد. بس شخصيتك. لا، كلنا شخص يعني. هو هيك متكلم مالك. ايه. شخصيته حلوه، الله يستر عليه، رجل رجل من هو صغير رجل. الله، شكرا. شكرا، انت الاحلى، انت الاحسن. طبعا. سجلتك. طبعا، يعني شنو يخرب بيتك، شو حبيتك يا هودي. امي يا امي. شو هيدا؟ ترباني ترباني. يقول لي يخرب بيتك شو قلبنا جوا كرم.